السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكم أحبابي في الدرس 451 من دروس قناة مصدق آرت أكاديمي، وهذا هو الاسم الجديد العالمي للقناة. الدروس ديالنا دائما مستمرة كالعادة، كنتمنى دائما تكونوا تستافدوا من الدروس المهمة وتلقاكم في أحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله سنتعلم رسم منظر طبيعي جبلي واقعي مع انعكاس الماء خطوة بخطوة لكل الفئات، فشدوا معي الرحال وتابعوا معي. شفتوا عملية التلوين ديال السماء والأرضية لتحت باللون الأزرق والأسود والبنفسجي والأخضر، وكيف ما شفتوا لون السماء درجة ولون البحر درجة، بحيث خففت درجة لون السماء على لون البحر، لأن لون البحر فيه الانعكاس وبالتالي غتكون الألوان قوية. غادي ندير التخطيط ديالي لهاد الجبال، وشتو التخطيط راه غيكون سهل، كأن اللوحة مقسومة إلى قسمين. كتبقى لي المساحة ديال البحر لتحت مساحة كبيرة، وندير أشجار وبيت على الجهة اليمنى. التخطيط دائما بفرشاة لسان الطير باللون اللي كيكون قوي، غيبان يعني معزول، بحال اللون البنفسجي أو الأسود أو الأخضر. المهم يكون مختلف على خلفية اللوحة ويبان، ما يكونش لون خفيف. والتخطيط هنا درتو بعد العملية الأولى اللي هي طلاء لون السماء ولون البحيرة. لذلك كنقول لكم بأن كل منظر طبيعي راه عنده مقتضى ديال الرسم ديالو، أحوال الرسم تختلف من منظر إلى آخر. درت هاد العملية ديال التخطيط وراء عملية طلاء السماء والبحيرة، لأن العملية ديال توزيع السحب غنلقى فيها صعوبة إلى ما لونش السماء ودرت التخطيط. بالتالي غادي نحاول نخطط عاد باش ندير السحب كيف ما شفتوا الظل ديالها باللون الأسود والبنفسجي والأزرق. ولاحظوا قوة هاد الظلال ديال السحب. نبدأ بالجهة اليسرى بفرشاة الأنجولو ونخفف اللون بإضافة الأبيض، ثم نزيد اللون الأبيض والبنفسجي على الجهة اليمنى. لاحظوا راه نفس العائلة ديال اللون، ولكن دائما كنحاول نغير طبقة اللون بإضافة الأبيض أو الأصفر، أو هنا غنستعمل اللون الأبيض اللي عطاني درجة أخرى ديال اللون. لاحظوا مني دمجته مع اللون الأول كيفاش عطى، لأن اللون راه فيه كيف ما قلت الأزرق والبنفسجي والأسود. ثم ندير واحد المساحة فيها إضاءة ونخلي واحد الجهة قليلة ديال الظل، وفي الأخير غادي ندير إضاءة أخيرة لهاد السحب. ولاحظوا هاد العملية، عملية التدرج اللوني من أسهل ما يمكن، ولكن نعرف على الكمية اللي غنحط ديال الصباغة والألوان اللي غنستعمل. هاد الأمور راه سهلة في تناول جميع أنواع التدرجات اللونية اللي كاينة في المناظر الطبيعية. هذا اللون فيه الأصفر والأبيض، قويت اللون الأبيض باش يبان كأنه أبيض. لاحظوا، وكنحاول نوضع اللون في الجهة العلوية من كل سحابة باش تعطيني الإضاءة اللي منعكسة على هذه الجهة، وما غاديش يبان هذا اللون حتى نبدأ في تفاصيل الألوان الأخرى. نحاول ندرج اللون بإضافة اللون الأول، ولكن خف منه باش ما يبانش اللون المضيء معزول على اللون اللي هو ظل. ونبدأ في توزيع لون الجبال، اللون البنفسجي والأحمر والأزرق والأسود، تقريبا 4 ألوان في هذه التركيبة، كأنه كيبان بني في 5 ألوان. نحاول ندوز يعني الطلاء الأول ديال الجبل اللي في وسط هذا المنظر، ثم ندير عملية أخرى، ولكن من بعد تنوزع الألوان الأخرى ديال الظل بالنسبة للجبال الأخرى. غنبدأ مرة أخرى باللون الأسود والبنفسجي والأزرق، وهاد التركيبة حتى هي غادي نحاول ننوعها بتخفيفها مرة
وإضافة القوة لها مرة أخرى، كنخففها باللون الأبيض ونقويها باللون الأسود أو الأزرق أو البنفسجي. لاحظوا العملية الآن. غنزيد الأخضر وسط هاد الألوان على نفس التركيبة، ثم نضيف الأخضر مرة أخرى على الجهة اليمنى. لاحظوا كيفاش كيتغير اللون، والأزرق والبنفسجي على أقصى اليمين باش تبان ظلال على الجهة اليمنى، ثم الأسود. حاولوا تلاحظوا معايا وتركزوا جميع الخطوات ديال هذا الفيديو، لأن هذا المنظر راه مليء بالأسرار ومليء بالتقنيات، ومنظر جميل فاتن ساحر كيف ما غتشوفوا. اللون الأصفر أوكر مع اللون الأسود والأخضر غنديروا في يعني الزاوية ديال الجبال اللي على أقصى اليسار، حتى هو غيكون أشجار ومروج. ولاحظوا التنوع دائما اللوني ابتداء من ألوان الظل. كنبدا نستعمل في التنوعات اللونية باش نبني منظر صحيح من حيث التوزيع اللوني ومن حيث الانعكاسات اللي غتكون من بعد. مرة أخرى غادي نقوي اللون اللي درت فيه التركيبة ديال البنفسجي والأزرق والأسود، نضيف عليه الأسود ونوزعه بخطوط وتعرجات غتملأ ليا هاد المساحة ديال الجبل اللي على أقصى اليسار. نمشي للجهة اليمنى نفس الطريقة، غنضيف اللون الأسود على التركيبة الأولى ونبدأ نوزع الآن في ظل هاد البحر. هاد اللون اللي كتشوفوا فيه غيكون بمثابة انعكاس ديال الجبال اللي كاينين في هاد المنظر. وعلاش درت هاد اللون؟ لأنني حاولت نستخرجه من ألوان البحر، يكون من نفس العائلة باش ما يبانش لي المنظر فيه النشاز وما متوافقش لونيا. بالنسبة لهذا اللون غادي نحاول نديرو في المساحة اللي غيعطي الانعكاس، بحيث كل المثلثات ديال الجبل غتبان في المياه وتبقى المساحة لتحت اللي درتها كطلاء للبحر، يعني اللون الأصلي. لاحظوا كيفاش غنبدا نبني في هذا الانعكاس ابتداء من الجبل اللي على الجهة اليسرى ثم الجبل اللي في الوسط. لاحظوا كيفاش كنحاول نعكس الأشكال ديال الجبال بالضبط، ولكن بطريقة يعني عشوائية. كنحاول ندير ضربات عشوائية، كندير زيكزاك، شكل زيكزاك ديال الفرشاة باش تعطيني حركة المياه والانعكاس في المياه. لاحظوا. ثم ندير هاد المساحة ديال الحشائش اللي غتكون في مقدمة الصورة باللون الأسود والأخضر. لاحظوا بضربات يعني سهلة بسيطة. نمشي الآن لانعكاسات ديال الظل لهاد الكتل اللي كاينين وسط البحيرة، منهم هاد التلال اللي على الجهة اليسرى ولا الحشائش والأشجار اللي على الجهة اليمنى مع الكوخ ومع الجبال اللي على الجهة اليمنى كذلك، لانعكاس باللون الأسود والأخضر. ولاحظوا هاد العمليات كلهم بفرشاة المروحة الصغيرة اللي كتساعدني بشكل كبير في مثل هاد الضربات. غندخل في المساحة اللي حدا الكوخ، غادي نوزع نفس التركيبة ديال اللون، يعني الأخضر والأسود في المساحات اللي فيهم هاد الظل، ثم غننتقل للمساحات اللي فيهم الضوء نديرهم باللون الأخضر والأسود والأصفر. نعطي ظل الآن للكوخ، ظل ديال الجدار ديال الكوخ، ونخلي السقف حتى هو باش نوزع ليه لون خاص به. والظل درت فيه هنا اللون الأسود والأحمر، يعني بني غامق. حاولوا دائما تراجعوا معايا درجات اللون اللي كنستعمل، لأن الدرجة ديال اللون مهمة في كل تركيبة وفي كل عنصر في المناظر الطبيعية. على الجهة اليمنى، أقصى الجهة اليمنى، غنوزع يعني اللون الأسود والأخضر مرة أخرى. وحتى اللون الأسود والأخضر راه كنبدل فيهم الدرجات مرة، يعني كنزيد الأسود أحيانا وكنزيد الأخضر أحيانا، وكيبانوا يعني الفوارق ما بين الطبقة والطبقة، إلا أنني كنراعي دائما التركيبة نفسها، يعني الأخضر والأسود. كذلك في العناصر الأخرى نفس التركيبة كنراعيها، ولكن كنزيد وننقص على حساب المساحات
وعلى حساب الظل والضوء اللي غادي نبني في المنظر الطبيعي. درت اشجار الصنوبر بمحاذاة من الكوخ، خليت السقف ديال الكوخ بلا تلوين ترجع ليه. وما تنساوش وانتم وصلتوا معايا لهذا المستوى في الفيديو الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة باش تشجعوا القناة يوصلكم دائما كل جديد. غادي نرجع من جديد منين بديت الجبل، وغنحاول ندير واحد الظل على الجهة اليسرى، لأننا بدينا في الأول في السحاب في الانعكاس الضوئي على الجهة اليمنى. لاحظوا بأن هاد التركيبة اللونية اللي كندير فيها من نفس العائلة ديال التركيبة الأولى ديال الجبل، ولكن ضفت اللون الأسود والبنفسجي والأزرق. ولاحظوا دائما حاولوا تلاحظوا درجة اللون. غادي نوزع الظلال في الجوانب اللي غيكون فيهم الضوء، وغتلاحظوا بأنني هاد الكتلة اللونية اللي درت وسط الجبل غادا تحظى بانعكاس ضوئي، كل زاوية فيها الظل غادا تحظى بالضوء. درت اللون الترابي، دمجت فيه الأصفر والبرتقالي والأحمر والبنفسجي والأبيض. لاحظوا الدرجة ديال اللون كي دايرة. غنحاول نجيب هاد الدرجة ديال اللون في كل زوايا بقى فيهم المساحة أو بقات فيهم المساحة ما مضللاش. بالتالي كنحظى بواحد الظل على الجهة اليسرى رائع ومنسجم مع اللون الأول اللي هو فراش ديال الجبل. نحاول دائما بفرشاة الأنجلو نوجه الإضاءة في جهات الإضاءة، ونحاول دائما بالطبقة ديال اللون الأول. من بعد غنبدا نخفف في اللون أو نفتح في اللون بإضافة اللون الأبيض. لاحظوا باش نعطي دائما انعكاس ضوئي في جهات أو في زوايا معينة، لأن نفس اللون ما غاديش يعطيني يعني التفاعلات اللونية في الجبل. وهاد الانعكاسات الضوئية راه دائما في أي زاوية من الزوايا ديال المناظر الطبيعية. نحاول نضيف اللون الأبيض ونضرب الضربات ديالي بالفرشاة في زوايا ضيقة باش ينسجم اللون، ثم ندير الآن اللون الأبيض والأصفر. لاحظوا راه ما درتش اللون الأبيض بوحده، لأنه غادي يكون بمثابة يعني ختام لهاد الألوان. اللون الأبيض غيكون كضربات. غندير اللون الأصفر الآن والأبيض باش نوزعو كتلوج غادي تكون فوق هاد الجبل بخطوط وعروق. غادي نحاول نوزعها في زوايا هاد الجبال. لاحظوا كيفاش كنحاول نوزع بفرشاة الأنجلو بضربات خفيفة وخطفات بالفرشاة باش تعطيني هاد الضربات. ثم كنمشي الرأس الجبال باش نوزع خطوط خفيفة بنفس الطبقة ديال اللون، يعني الأصفر والأبيض. وفرشاة الأنجلو راها كيف ما شفتوا حجم صغير. الآن غنوزع اللون الأبيض لوحده باش ينسجم لي مع اللون الأول. لاحظوا كيفاش غادي نوزعو بضربات خفيفة وبخطوط، ثم ارجع على الجهة اليسرى في زوايا الظل باش نوزع اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض اللي خففته بالأبيض، يعني حتى أصبح تقريبا قريب للأبيض باش يعطيني هذا الانعكاس الضوئي اللي على الجهة اليسرى في زوايا الظل. لاحظوا نحاول نقوي اللون أحيانا التركيبة اللونية اللي هي الأزرق والبنفسجي والأبيض كيف ما قلت باش نديرها وسط ونتعمق بها، لأن كل ما كان يعني العمق ديال اللون كل ما كيكون الظل أقوى وأعمق. لذلك نحط كل تركيبة ديال اللون في المكان المناسب، وهذا هو السر اللي كنقول عليه دائما، الاختيار اللوني والتوظيف ديالو. اللون الأخضر الآن اللي دمجت فيه الأصفر والأسود والأزرق باش عطاني هاد الدرجة، نوزعو حتى هو بجرات باش يبين ليا مروج تما. نمشي الجبل اللي على الجهة اليسرى باش نوزع اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض والأسود. ولاحظوا درجة اللون هنا، ثم البني وترابي تقريبا نفس اللون ديال الجبل باش يكون حتى الترابط اللوني في المنظر الطبيعي. وهذه راه عادة من العادات ديال الرسم
حتى المناظر الطبيعية الانعكاسات الضوئية والتضاريس كتشبه لبعضها البعض. لذلك خصنا نحترموا التوزيع اللوني هذه المسألة. الآن اللون أصفر أوكر مع أخضر وأبيض بفرشاة المروحة غنوزع أشجار ومروج. لاحظوا الضربات كتجي فوق التركيبة اللونية الأولى، كتدعم ليا المساحات ديال الإضاءة، وفي نفس الوقت كتعطيني التنوع اللوني. على الجهة اليمنى غنمشي للجبل باش نوزع اللون الأسود والأبيض والبنفسجي والأزرق. ولاحظوا دائما التركيبة اللونية كيفاش دايرة. دائما كنحاولوا نشوفوا من بعيد باش نكتشفوا بأن هناك لون طاغي في جميع المناظر الطبيعية. أي منظر طبيعي كتلقى فيه لون طاغي على اللوحة. حاولوا تلاحظوا معايا هذه وتكتشفوا هذه المسألة باش تعرفوا بأن المناظر الطبيعية لها أسرار يجب معرفتها. كل ما عرفنا الأسرار في رسم المناظر الطبيعية كل ما نتقنوها في الرسم أكثر. لذلك ما تفوتوش مثل هذه الملاحظات معايا وأنتم تشاهدون الدرس دائما. غنزيد اللون الأصفر على المساحات اللي درت على الجهة اليسرى في أشجار الصنوبر بفرشاة الأنجولو. غنقوي اللون الأصفر، نزيد فيه الأبيض باش تبان هذه الجهة كلها أشجار صنوبر. لاحظوا مضيئة بلون أصفر. ثم غنوزع بعض الضربات ديال الحشائش والمروج على هذه الكتلة وهذه المساحة. ثم الآن غادي نوزع اللون الأصفر على سقف الكوخ. ولاحظوا درجة اللون فيها الأصفر وشيء من الأسود والأبيض. لاحظوا الدرجة ديال اللون. نبدا نوزع الآن في اللون البرتقالي على الجهة اللي فيها الجدار اللون البني، وندير بعض التفاصيل وإضاءة. نعطي واحد الظل بالنسبة للجدار المحيط أو السياج المحيط بهذا الكوخ بلون رمادي وبنفسجي وأزرق وأبيض. ثم أخضر، نعطي مساحة ديال المروج أمام، وبرتقالي خفيف اللي ضفت عليه اللون الأصفر أوكر والأحمر والأبيض. كذلك لون بني غندوزو على الجدار من الجهة اللي منعكس عليها الضوء. نخلي المساحة اللي فيها الظل نوزع عليها ظل آخر باللون الأسود عميق اللي دمجته مع البنفسجي. كذلك نبدا نعمق في هذه المساحات باش نعطي استعداد لهذا العنصر باش يستقبل ألوان الضوء. ولاحظوا كيفاش دخلت الظل بقوة. الآن غادي ندير لون بني في درجة الجهة ديال الجدار باش نوزعو داخل هذا الكوخ ونبين مساحات تم مضيئة كالنوافذ كالأخشاب كالسياج اللي داير به بخطوط بفرشاة لسان الطير. نحاول نعطيها إضاءة بالبرتقالي والأصفر والأبيض. ولاحظوا المساحات كيفاش كتخدم في الإضاءة. ندير المدخنة الفوق باللون أزرق وبنفسجي، ودائما العمل بفرشاة لسان الطير في هذه المساحة. وكتلاحظوا بأنني كل مساحة أو كل عنصر كنستعمل فيه فرشاة كتليق به، باستثناء فرشاة المروحة اللي تقريبا درت بها التركيبة اللونية كلها وبعض التفاصيل تقريبا وزعت فيها الألوان ديال الظل وحتى ألوان الإضاءة، لأنها فرشاة كتليق لمثل هذه المساحات ودقيقة وجميلة في الاستعمال، ولها رؤوس يعني حادة كتعطيني دقة في الضربات. كذلك حتى فرشاة لسان الطير، ولكن لكل فرشاة الدور ديالها. وهذه المسألة فهموها باش تستعملوا الفرش في يعني الزوايا أو في الأعمال اللي كتليق بكل فرشاة. الآن وزعت ظل وضوء. غادي ندير انعكاس ضوئي الآن بدرجة اللون الأصفر اللي في هاد الأشجار. ضفت عليه غير اللون الأبيض والأخضر، أعطاني الدرجة نعطي لي انعكاس ديال المساحة ديال الأشجار في المياه بجرات بالفرشاة، جرات عمودية. لاحظوا نحاول نوزع هاد المساحات في المياه باش نعطي انعكاس على المياه. ولاحظوا هاد الجرات كيفاش لعبوا دور الانعكاس الأول. ثم بفرشاة المروحة مرة أخرى غندير الإضاءة لأشجار الصنوبر اللي في خلفية هذا البيت باللون أصفر أوكر.
مع قليل من الأخضر بطبيعة الحال والأبيض. لاحظوا الضربات كنديرها أفقية، وكنحدد برأس الفرشاة غير المساحة اللي فيها الإضاءة على الجهة اليمنى بضربات مسطحة. لاحظوا كيفاش كندير بهاد الضربات اللي كتعطيني دائما الواقعية، ونوزع إضاءة بالنسبة لهاد المروج اللي كاين بجانب البيت باللون أصفر أوكر وأبيض. غيبدا يعطيني الفارق في الإضاءة، وغتبدا تبان العناصر في المنظر الطبيعي، والدقة ديال فرشاة المروحة هي اللي كتعطي الفارق. ضربات خفيفة فقط. نزيد كذلك ضربات أخرى بفرشاة لسان الطير، ونبدا نوزع في تدرج لوني بإضافة الأبيض على هذه المساحة. لاحظوا العناصر كيفاش بدات كتبان شيئا فشيئا. غنعمق شوية اللون تحت هذا المروج، وندير لون أسود وأحمر وأخضر باش نعطي لي انعكاسات ديال الظل في هذه المساحة. لاحظوا أشجار الصنوبر والانعكاس على المساحة اللي فيها الانعكاس ديال الجبال، عطات واحد التناسق لوني رائع. غنزيد نقوي اللون باش تبان أكثر، لأن هناك مساحات ديال الإضاءة محتاجة هاد العنصر اللي هو البحيرة أو البحر اللي خاصها تكون. الآن غادي نبدا نعطي في انعكاس الجبل. غنجيب نفس اللون ونضربه بفرشاة المروحة. لاحظوا، والراعي دائما الأبعاد اللي غادا تنسجم مع انعكاس الجبل في المياه. نحاول ندير غير ضربات بزيكزاك، ضربات يعني عشوائية، ولكن في المساحات اللي غتبين لي الانعكاس ديال الجبال في المياه. كذلك اللون حتى هو الراعي. في الجبل اللي فوق كاين اللون الترابي واللون الأبيض واللون الأصفر كذلك. نحاول هاد الألوان الراعية في الانعكاس، ولكن بشكل، ما غاديش نديرها كلها، ولكن بشكل باش تبان. لاحظوا، وحتى نوع الضربات ما نعمقش اللون، يعني ما نضربش الفرشاة ونأكد اللون، غير خطفات بالفرشاة باش تبين لي الحركة ديال المياه واللون كيفاش كينعكس بحركة ديال الماء، كيبين الماء وشكل الماء. كتبقى العملية الأخيرة اللي هي إظهار الانعكاس الضوئي بالخطوط الأخيرة. نأكد الانعكاس ديال الظل ديال الأشجار بلون أخضر وأسود وبني. لاحظوا كيفاش غادي نعكسو. ثم كذلك الأشجار ديال الصنوبر اللي تحت الجبل مباشرة بجرات بفرشاة المروحة، ونعطي انعكاس ضوئي كذلك للصخور اللي على الجهة اليمنى في المروج باللون الأزرق والبنفسجي والأبيض. وبفرشاة لسان الطير كتبقى لي غير ضربات الأخيرة والخطوط الأخيرة اللي غتختم لي هذا المنظر الطبيعي. مرة أخرى كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة الجميلة الرائعة المليئة بالجمال والأسرار والتقنيات. ما تنسوش أحبابي الذين لم يشتركوا بعد في القناة، اشتركوا باش تدعموا القناة، لأن القناة دائما محتاجة الدعم ديالكم ومحتاجة السند ديالكم. لذلك اشتركوا في القناة، الضغط على زر لايك ومشاركة هذا الفيديو بين أحبابكم وأصدقائكم. ومرة أخرى كنشكر كل أحبابي المتواصلين اللي كيدعموا القناة من قريب أو من بعيد. أذكر بأن القناة بدلت الاسم ديالها من مصدق رسم إلى مصدق آرت أكاديمي. هذا الاسم المقترح الجميل العالمية ليصل إلى جميع دول العالم، بالتالي تكون الفائدة عالمية. كنتمنى نلقاكم في حلقة مقبلة بدرس جديد وفائدة جديدة. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله.